بلاتي بلاتي، هادشي اللي رجعنا كنشوفو في طنجه والله ما رجعت واحد المنافسة بين التجار في طنجه ماشي عادي. الهدف ديالي من هادشي هذا كامل هو نجيب لكم احسن ثمن واحسن موقع اللي تمشيو ليه في طنجه. وما عليكم نتوما الاخوان ديالنا الا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتشجعوا الشباب ديالنا اللي كيجيبوا لنا الثمن مزيان. اليوم جيت عند عالمي جوي اللي كيبيع بالجملة والتقسيط، وقال لك اسيدي يكون عنده شي ثمن اللي هو خيالي. وبمناسبة النجاح ديال الاطفال ومناسبة ديال العاشوراء هذه اخي ابراهيم نعملوا فيها الثمن خيالي اللي هو 65 درهم، كتعض و qualité ما شاء الله. هذه اللي غادي تعجب بزاف ديال الناس اللي كانت في الاسواق كتباع 400 درهم، قال لك اسيدي غير 300 درهم. ملي كتدخل في الباب كيبان لك المحل صغير، ولكن ملي كتطلع من فوقي كتجبر العالم ديال الالعاب. وهذا ابراهيم غير 130 درهم فقط، وهذا اخي ابراهيم غير 80 درهم. كلا هذه عامله في السوق 250 الف فرنك، عند عالمي جوي غير 1100 درهم فقط. دابا جينا للعالم ديال الجملة الاخوان ديالنا. بالنسبة للشباب ديالنا اللي خصهم داكشي بالجملة فين كيتباع، هانتوما الاخوان تبارك الله كلشي موجود. ما عليكم الا تجيو عند عالمي جوي دير بالجملة وبالتقسيط وكيرحب بالجميع. وكما وعدنا الشباب ديالنا عند العالمي جوي تجبروا احسن ثمن اللي كاين في الشمال والاثمنه خيالية، ومرحبا بالجميع. والشباب ديالنا اللي باديه عند عالمي جوي ابتداء من 500 درهم عندي احسن ثمن اللي كاين في الشمال. هذه هي مدرسه الميريكان، وحنا غنشبروا الطريق ديالنا هادي، غنقوزو مع الشارع هذا، وهذا الشارع هذا هو اللي كيمشي للسواني، الملعب ديال اجاكس. وغنعاودوا واحد شوية ترفينا ديال بن خلدون في غرطه بالضبط، كنجبروا الاخ ديالنا ها هو هنا.